Hier encore, j'avais 20 ans, je caressais le temps, les jouets de la vie. Hello, شنو حوالكم؟ Alors اليوم الفيديو باش تكون ديفيرونت على الاخر. ça va être une vidéo chill juste باش نحكي لكم انا على l'expérience personnelle نتاعي par rapport les trentaines. اول حاجه جون سوي سيغ اغلبيه العباد باش توافقني فيها اللي احنا كلنا كان عندنا ايماج ديفيرونت على حياتنا وقت اللي نوصلوا لعمر 30 بارابور اللي وصلنا لها، معناتها expectations versus reality. نلقاو روحنا في réalité totalement différente ولا مش توتالمون مي كمان ان بو ديفيرونت بارابور ليماج اللي احنا تخيلناها لروحنا واحنا صغار واحنا قاعدين نكبروا. علاش يقول القايل؟ على خاطر تو سامبلومون ملي احنا صغار اون افي دي نورم دو لا سوسيتي اللي مشى في بالنا باش نوصلوا ونتبعوهم، معناتها سيتي لو بوكس اللي العباد الكل لازمها تتبعوا. اور كو سي با لو كا، توا كل واحد قاعد يشوف حياته على طريقته، كل واحد عنده ديفرنت بيرسبكتيف، طموحات مختلفه. دونك اون بو با ميتر تو لي جون في نفس البوكس ونتوقعوا منهم باش يعيشوا نفس الحياه. ديجا بالنقطه هذه باش نتعديو لاول لوسون ابريز بوندون لي فانتين، واللي هي سي تو تافي نورمال كان تلقى روحك ما وصلتش للبوين اللي مشى في بالك باش توصل لها الاج دو 30 تنجم انت تلقاك عملت برشا اهداف وقلت حياتي كامله باش نبدل الاج دو 30 بعد تلقى روحك عملت كان 30%. سي نورمال، راهو عادي جدا، وكل واحد في الدنيا الباركور نتاعو، خاصه ما تقارنش حياتك والباركور نتاعك مع العباد الاخرين. كل واحد عنده التايمينغ نتاعو في الدنيا. نجم انت توا ركزت على الكوتي بروفيسيونيل اكثر والخدمه وسافرت وشفت، فما عباد اخرين ركزوا على حياتهم بيرسونيل اكثر، ايزون كريي اون فامي، فما اللي عملوا زوز وفما حتى اللي عمل اون كارير كامله ومن بعد الاج دو 30 بدلها وبدا ازيرو. دونك اون ريزومي حاولوا ركزوا كان على ثنيتنا وتراست التايمينغ نتاعك، راهو كل انسان عنده تايمينغ معين باش يوصل لحاجه معينه في الدنيا هذه. lesson number 2 اللي هي مش اوبتيميست برشا، واللي هي être adulte c'est pas trop la joie. برشا مسؤوليه، برشا تخمام، تلقى روحك تو دان سلكو مسؤول على حياتك كامله وقرارات حاسمه لازمك تعملهم، وبعد ساعات يجيو ايامات ماذا بيك جوست تغطى هكا، تغطي روحك وترجع طفله صغيره وما تخمم في حتى شيء وتتجرد من المسؤوليه. اما اتر ادولت زيد تجيك مع برشا انديبوندونس، برشا ماتوريتي اي ليبرتي اللي تخلي لك حياتك بلو ليبر وتتمتع بها، وتولي لو سول اوبجيكتيف نتاعك هو البيان اتر، ومعناتها تركز كان على حياتك، تولي تنفو من العباد. هيك الثقل نتاع العباد اللي تربينا بيه واحنا صغار يتنحى عليك، خاطرك توصل ان سيغتان اج تحس روحك انت الوحيده مسؤوله على حياتك، وطونك قاعده تعمل في حاجه ترضيك انت افيك لي فالور نتاعك، تولي ما عادش يهمك في العباد. اي لسون نيميرو 3 سبيكن اوف تصنع حياتك وحدك، الفو ساسومي كيف زاده نصنع شخصيتنا بوندون لي فانتين نتاعنا. راهو اكثر كلمه غلطه نسمعوها يقول لك انما بالطبع لا يتغير. لا يا سيدي، يتغير ويزيد يتغير، على خاطر لا بيرسوناليتي سي سيانتيفيكمون بروفي افير يا مزور وحنا نكبروا ديما تبدل معانا، و ان بلوس سا سو فورج ان فونكسيون دو توا ميم. انت اسكو تو اي كونسيون دو تا بيرسوناليتي لي تري اللي تحاول تبدلهم في روحك en fonction des expériences. مش كيما انسان سافر وشاف عباد اخرين وشاف دوتر كولتور وقابل برشا عباد، مش كيما انسان ديما في دارهم من الخدمه للدار وما هوش قاعد يعمل في اكسبيريونس. اي سا سو فورج en fonction des personnes و l'entourage نتاعنا. دونك سي انو ديتر كونسيون من البيرسوناليتي نتاعنا ونصنعوا الشخصيه اللي نحبوا عليها. دونك كان انت انسان تعديت مرحله لي فانتين وتشوف في روحك عندك حاجات ما يعجبوكش في روحك، ما تلعبش دور الضحيه وتقول انا عملوا لي وانا صغير وكهو انما بالطبع لا يتغير وسيبني. لا، راهو انت كان تعرف روحك عندك حاجات لازمك تبدلهم، تدوا اسيومي سا. بما انه جبدنا على دور الضحيه، نحب نقول لكم كان تخرجوا بحاجه واحده من الفيديو هذه اللي هي اسيومي فوتر في. فوزيت لو سول ريسبونسابل على حياتكم، وباش تحققوا اهدافكم راكم انتم المسؤولين الوحيدين. لا تلوموا لا عائلتكم لا خويتكم لا صحابكم، سي فوتر بروبر في. تعلموا كيفاش تصنعوها من الصفر، ابداو بالوسائل المتوفره اللي عندكم. تعلموا انكم فو شيرشي لانفورماسيون، مش تقعدوا مكتفين يديكم وتستناو في حاجه تجيكم. يزيو من هيك البخل نتاع اعطيني بركاني في الدار ونستنى في حاجه تجيني. واحسن احساس هو علاش العباد تلعب دور الضحيه، على خاطر يتجردوا من المسؤوليه نتاع سي با دو ما فوت، سي لا فوت دو ما فامي اللي ما عطاتنيش فلوس، اللي ما قراتنيش في تلفاك ولا ما خرجتنيش لبرا.
ويقول لي هكا الانسان هيك يتجرد مسؤوليه ويحس ما يحسش بالذنب. أخكم بالحق أكبر غلطة ترتكبوها في حق رواحكم أنكم تلعبوا دور الضحية، خاطر من بعد سنين قدام عائلتكم ينجموا ما يدوموا لكمش، سي لا في اللي انتم باش تصنعوها هي اللي باش تدوم لكم. دونك ابداو خليوا لي زوبجيكتيف نتاعكم، اسومي فوتر في، اسومي فوتر باسي، وحاولوا تبداو حياتكم من الصفر باللي عندكم انتم توا. يرحم والدي الوالدين عايشك يعطيها الصحة بريمون، عطاك كلمة الله يرحم والدي. لسون نمبر 5 واللي هي تعلموا خليوا رواحكم ان بريوريتي في حياتكم. برشا عباد يجوني في لي سيونس دو كوتشينغ يحسوا رواحهم ايبويزي مونتالمون اي فيزيكمون، يقولوا لي ما نلقاش وقت الروحي، ديما اونتر فامي، اونتر خدمه، اونتر خرجه في الويكاند مع الصحاب، وتلقاهم معناتها يعملوا لي سيرفيس العباد الاخرين يحشموا باش يقولوا كلمه لا، ما يعرفوش يحميوا الوقت نتاعهم الخاص بيهم وما ياخذوش وقت في النهار لرواحهم. راهو كان انت ما تعطيش وقت لروحك حتى حد ما باش يعطيهولك، على خاطر سي طون بيانيتر مونتال قبل كل شيء. كان انت كاسك فارغ راهو ما تنجمش تعطي للعباد الاخرين. انت تعلم خذ وقت لروحك وما لازمكش تحشم باش تقول كلمه لا، ماهيش انانيه، مي انت عندك انرجي ليميتي، عندك وقت ليميتي وما تنجم تعطي منه للعباد الا ما تعطي لروحك. سيزيام لوسون واللي هي على الكونفيونس ان سوا والسيلف استيم. جينيرالمون في الفاز دادوليسونس ديبي دي فانتين السيلف استيم نتاعنا يكون فراجيل ونتقلقوا من اي كلمه نيجاتيف، من اي كريتيك، حتى من عائلتنا، حتى من اقرب العباد لينا، وتبدا عندنا صعوبه في تقبل هيك النقد، على خاطر نحسوا رواحنا اللي الفالور نتاعنا مربوطه بنظره العباد لينا ولازمنا اون غاردي كي ليماج بارفيت قدام العباد الكل. باغ كونطخ كي تبدا تكبر بشويه بشويه وتوصل لمرحله اللي انت ما عادش يهمك في حتى شيء، تولي تعرف اللي قيمتك راهي ماهيش مربوطه بحتى شيء في الدنيا، اللي هي مربوطه بخدمتك، اللي هي مربوطه باعدادك، اللي هي خاصه مربوطه بكيفاش العباد تغزر لك والعباد شنو تقول عليك. هما يقولوا اللي يحبوا، انت تعرف روحك شنو فالور نتاعك، مرتبطه بشخصيتك، باللي فالور نتاعك، بنظرتك انت لروحك، وخاصه بحبك انت لانكونديسيونيل لروحك. لازمك تو تاكسبت كيما انت، مهما كان مظهرك الخارجي، مهما كانت لي كومبيتونس نتاعك في الدنيا، وتقبل روحك وتحب روحك. وقتها سافا سو ريفليتي، وقتها tu vas dégager la confiance en soi والعباد الكل باش تشوفها عليك. سابع leçon c'est en rapport avec les relations interpersonnelles، سواء في كونتكست صداقة عادية وإلا علاقات رومانتيك. به في أي تيب متاع علاقة لازم يكون عنا ستاندردز واضحين وبزوان واضحين، معناتها الليميت اللي احنا ما نقبلوش انه انسان يعفص لي عليهم. ما نقبلش منك انك تقول لي كلمه مثلا مال بلاسي ونقول لك عليها نهار اللي انت تغلط معايا نجي نقول لك راك غلطت معايا، وانا ما نقبلش منك الحاجه هيك. تعلموا انكم تقولوا على الحاجات اللي ما تقبلوهمش من عند الاشخاص الاخرين، وما تخافوش انهم يهربوا عليكم، خاطر كان هربوا عليكم سي با لا بون بيرسون. وتعلموا زاده تعبروا على بزوان نتاعكم. مثلا انا نستنى منك ونتوقع منك في اطار العلاقه نتاعنا اللي انت تحترمني ولا اللي انت تخصص لي وقت معين. هذو من الحاجات اللي لازمكم تتعلموا انكم فولي كومونيكي مع العباد الاخرين، وخاصه ردوا بالكم العباد توكسيك والعباد اللي تحب تطيح لك قيمتك، وانت تلقاك تو في تو بور غاردي سيت بيرسون دون تا في. راهو عمرك ما تعمل ايفور باش تخلي انسان يقعد في حياتك، سي سبونتاني اي سي ناتوريل. انت لازمك تتصرف على طبيعتك وهو على طبيعته. كان انتم تفهمتم بعضكم فبها، سينو عمرك ما تعفص على ليميت نتاعك وتقبل حاجات اللي انت ما كنتش تقبلهم قبل على خاطر انسان معين. ثامن حاجه راكم باش تحسوا برشا مرات اللي انتم ضايعين في الدنيا وباش تجيكم هيك كريز اكزيستانسيال انا نسميها، على خاطر راهم لي فانتين سي لا بيريود اللي انتم باش تبحثوا فيها على رواحكم، سي لا كيت دو سوا. باش تشوف انت روحك شنو الحاجات تحبهم في الدنيا، شنو الحاجه اللي تحب تخدمها، شكون الانسان تحب تكمل مع حياتك. برشا حاجات باش يتلمدوا عليك في بيريود قصيره وباش تحس بروحك ضايع ولا ضايعه، ومش مره ومش اثنين، راهو برشا مرات سي تو افي نورمال. اعطي روحك الوقت واعطي روحك الفرصه، خاصه باش تغلط، خاطر كي تغلط راك باش تتعلم، سي ليكسبيريونس اللي تعلمنا في الدنيا. وحاولوا كي تغلطوا ما تلوموش رواحكم ياسر، بالعكس كونوا استراتيجيك في تخميمكم. قول داكور انا غلطت، شنو الحاجه اللي تعلمتها، سي كوا لا ليسون ابريز من بعد ما غلطت انا من حاجه هيك باش ما نعاودهاش من بعد. اون ريزومي لا بيريود دي فانتين هي البيريود اللي تبداو تبنيو فيها حياتكم وشخصيتكم
and it's an exciting journey. بالحق عيشوها بالباهي والخايب نتاعها. الخايب نتعلموا منه والباهي ساسخا دي بون سوفينير كي نكبروا. سوي كيوريو في الدنيا، تعلموا، سافروا، شوفوا دوطخ كولتور، ما تبداوش هكا مسكرين على حاجه واحده تربينا عليها. نخليو لي زوبجيكتيف نتاعنا في الفيتور، اون اسيوم نوتر في مي اون ميم طون نعيشوا في اللحظه اللي احنا فيها ونتمتعوا بها. ما نبداوش نستناو نعيشوا على امل كي نوصلوا ل 30 شنو باش يصير، خاطر سي با ان باتون ماجيك، حياتك انت تصنعها. قلتها لكم الساعه. et surtout تفكروا بربي اللي il n'est jamais trop tard pour changer votre vie. كان بديتوا حياتكم بكارير غالطه وما عجبتكمش بدلوها، كان بديتوا حياتكم avec un partenaire غلط كيف vous pouvez changer votre vie. الفايده او فينال لازمكم انتم تكونوا فرحانين بحياتكم. c'est le bonheur que vous devez chercher في الدنيا هذه. صحيح الفلوس باهيه والخدمه حاجه لازمه، ما هذوما الكل دي مويان باش في الاخر انت توصل البونور نتاعك. جيسبر عجبتكم فيديو. كان انتم زاده تعديتوا باغ اون اكسبيريونس وتحبوا تخليوا لي اون لوسون ابريز pendant les vingtaines، خليوها لي en commentaire، je serai curieuse باش نسمعها. و au plaisir de vous retrouver المره الجايه. باي باي.